بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده احنا معانا صاروخين جايين، لسه هنستكشفوا ايه اللي فيهم والاعطال اللي فيهم، باذن الله هنصينوه. الف ب صيانه ان احنا نعملهم لوحه دي. اللوحه ديت بتوفر علينا، او في ممكن ان انت تشتغل بجهاز الافو، او بس ديت بتبين لك اعطال، لان الافو مهما كان في حاجات هنا بتبقى عازله والكلام ده، الكهرباء والسيريا بتبقى احسن وتقيس معاك احسن. هي السيريا ديت انا هاجي في يوم هعمل لكم سيريا وتوصيلتها وازاي شغلها وازاي اختبارها والكلام ده. بس النهارده هنشرح بس الصاروخين اللي جايين لنا ده الاول. دول صواريخ ماركه كراون صيني. دول لسه هنشوفوا هم فيهم ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. الاول ادي سلك اول صاروخ. ادي سلكان السيريا اهو. اول حاجه بنيجوا على الصاروخ سوجر المفتاح بتاعه اهو كده. ده قبل ما تفكه وقبل ما تعمل فيه اي حاجه. ادي السلكان بتوع السيريا، ادي واحد وادي التاني كده. كده هو قاطع الصاروخ، ما بيديش اي اشاره ان في كهرباء واصله بالدايره. طيب نبتدي. فك الاول اليد. كل العدة تقريبا بتاعت الصيانة بسيطة، يعني ما مش بحاجة، يعني هي فهم وفوق ومخ أكتر منها عدة وتكلفة والكلام ده يعني. دي بتهيألي موجودة بنسة ومفك وشكرتون شاكوش موجودين في أي بيت. ممكن أنت يعني بأبسط العدة إن أنت تعمل أعطال، مش محتاجة يعني. هي يمكن بس السيريا اللي هي غريبة عليكم شوية، وأنا هعمل لكم لوحة بسيريا هعرفكم طريقة توصيلها برضه. خلي أي حد ما عندوش فكرة بكهرباء يوصلها عادي ومفيش منها أي مشاكل ولا أي ضرر. طبعا هذا أول حاجة قابلتنا اليد مكسورة، مفيش مشاكل نجيبه غير. هذا المفتاح. احنا فكينا كده المفتاح وهنسوق السري. طيب قبل ما نقيس المفتاح في السرية عشان تبقى الدايرة كلها ونعرفهم احنا بنعمله ايه، هنحله غطيان الشرابين. غطيان الشرابين تنحل بالراحة كده. والشربون عامة الفبر ده غطرة الشربون الفبر ما تضغطوش عليه في الرباط قوي، لانه دايما بينكسر، يعني اللي ما عندوش خلفية ده ما بيستحملش، بيضغط عليه بينكسر على طول. هذا اهو اول حاجة كده الصاروخ ما فيش شرابين. طيب ماشي. اليمة التانية طبعا ده طنق اه رابط عليه قوي كسر الايه غطيان الشراويل. مش مشكلة، هي الغطيان مش غالية، بس ده يعني عشان ايه، لو انت في مكان ما عندكش امكانيه ان انت تجيبه هتعطل نفسك، فدايما الغطيان بتاعت الشرابين ما تضغطش عليه. اهو ده كده كسر وفتح في قلب العين، في قلب بيت الشربون، لازم تكسره عشان يطلع. اهو اهو أهو كده بيطلع متكسر. بصوا كده حل اهو. كده اصبح ان دايره الصاروخ بتاعت الكهرباء قدامنا كلها. هنبتدي الاول منين؟ نجيبوه من بره لجوه او من جوه لبره، اي حاجه انتوا تفضلوها، بس انا بفضل ان انا اجيبه من جوه لبره. ادي اول حاجه هنقيسه بهرس المخده دي كده. طيب كده ادي بهرس المخده دي قايسه، بتقيس مع طرف واحد من المفتاح. يعني بص المفتاح كده في طرفين اتنين خارجين من المفتاح، والكابل داخل على المفتاح ادي نقطتين، والمخدات خارجه بنقطتين برضه اهي. تيجي عند بيت الشربون الاولاني تحط عليه السلك هنا داير نحاس
في الفبر ده طبعا ما بيوصلش، يعني لو وصلت كده مش هيوصل معاك، لازم السلك يكون لامس البيت النحاس ده. ادي اول واحده اهوت واصل، التانية مش واصل. طيب لف البيت الشرباني التاني اهو، النحاس برضه اهوت، عشان كله برضه ايه يشوف اهو اليماتي كده، هو ايه موصل كده تمام. ماشي، تاني كده ما بيديش تمام. طيب اول حاجه هنجيبه شربون ونركبه ونشوف هل الدايره هتكمل جوه بالشربون ولا لا. ادي اول واحد اهو تركب كده. دلوقتي احنا هنركبهم الشرابين. اهم حاجه في تركيب الشربون حاجه معلش بتفوت على الجميع، اللي هي اولا بوت الشربون. يعني لما البليه دي بتفرط، الكولكتور بيحك ببيت الشربون فبيعمل فيه رايش. الشربون يبقى راكب لكن مش موصل كهرباء، رايش معلقه بحيث ان هو ما ينزلش على الكولكتور، ما يوصلش الدايره. طيب نعرف الكلام ده ازاي؟ اقول لحضرتك بحاجه بسيطه خالص. هنجيبه مفك رفيع واي حاجه رفيعه، حطينا الشربون، اضغط على الشربون من جنب السوسته كده بالراحه ولف المبينه اهي. طبعا الترس ده مفوت، السلو ده مفوت، ماشي ما علينا، هنعمله بس نعمله كهربته الاول. بص، اما تلف وانت بتتك عليه كده بتحس ان في الدلامات ديت مشرشره، بتحس ان في حاجه بتلمس الشربون وهي بتلف، يبقى كده الشربون مكانه نضيف وموصل كهربته. هنحط الشربون، طبعا الغطيان اللي كان رابطها تقيله اتكسرت، مفيش مشاكل فيها بالنسبه لقطع الغيار والكلام ده. وعلى فكره الكلام ده كلها متوفره في نجيب الريحاني وكلود بيه، والحاجات دي مش غاليه، يعني هي تعتبر يعني ايه مش غاليه. ادي غطا الشربون اهو، كل شربون بس وانت بتنقي الغطا اتاكد ان هو بتاعه عشان السن بس ما ينكسرش منه. اهو كده اهوت ركبت الغطا الشربون. بص انا ربطه بايدي، انا مش عاوز منك اكتر من كده، ربطش عليه. اهو التاني اهو برضو، ادي الشربون اهو برضو، هنبص نختبره نشوف ايه. اهو ادي غطا الشربون اهو. برضو لو عاوزين نتأكد ان الشربون ده اتوصل ولا فيه مشاكل، برضو بالسيريا برضو اهي، ادي طرفين السيريا هم. بس السلك ده بينزل فين بقى؟ مش على الداير بقى، يعني على الداير بيقيس واحد اللي هو اليمادي اهو، عشان تبقى واضحة قدام حضراتكم برضه. اليمادي اللي هو الغطا اللي هو النحاس بتاع بيت الشربون على السلك ده شغال اهو. عاوزين نشوفوا دوكا بقى وصل ولا ما وصلش. بتنزل بالسلك لحد الكولكتور بتاع الموبيلة من تحت، مش ده بقى، ده ما يوصلش. لو انت موصله على الكولكتور اللي انت كنت بتقيس عليه بيت الشربون ما وصلش، انما التاني كده مش موصل، كده معناه ان الشربون فيه مشكلة مش موصل الدايرة اهو، كده فيه مشكلة مش موصل الدايرة. طب نعمله ايه بقى؟ طيب كده الشربون، بيت الشربون فيه رايش، الشربون مش موصل، هنحله تاني اهو بالراحة كده اهو. بص الشربون من الغطا ركبته انت سلس بالراحة اه. بص بقى، هتجيب حتة صنفرة عادية خالص اهي، وهتحاول تصنفر
شربون عشان يعدي من الرايش اللي هو في ايه بيت الشربون. اهو ماشي اهو. اهو شوف الشربون بيتهز ازاي، معنى كده انه موصل على الموبين اهو. بص اهو اهو ماشي كده موصله. ماشي هنحط كده الغطا اهو. وفي مشربيتين هنا في الشربون لهم مكان بيتداس عليهم تحت، هتضغط كده ماشي اهو. اهم حاجة السن يبات بالراحة، تربط بايديك، مش عاوز عافية. الشربون بات صح، الغطا بات صح، خلاص متخافش على الغطا وما تقربش عليه، هو بيديك مجرد ايديك كده بس، كده اخره كده خلاص متقربش عليه. اه يما التاني نشوفوا بقى هل الصنفرة دي عملت حاجة ولا ما عملتش حاجة، هنشوف حضرتكم اهو. ادي اهو برضه موصلش، يبقى كده في مشكلة تانية. حلو تاني ونشوفوا ايه المشكلة كده. ايه المشكلة؟ المشكلة اللي اهي حتة من الشربون القديم وقع في الايه؟ في العين. نضفوها بالراحة اهي. هي دي اللي كانت معلقة، حتة مكسورة من الشربون القديم وكانت معلقة الشربون مش راضي يلمس بيها. اهو بإذن الله كده هيشتغل اهو اهو. كده اهو. كده احنا شلنا الرايش. على فكرة الرايش ده كان ما كانش رايش شربون، لو رايش شربون كان وصل الدايرة، انما كان رايش من الغطا، فالغطا فبر ده بيعزل الايه التيار الكهربائي. اهو هنوصله كده على الموبينة اهو. كده الطرف ده وصل اهو، واللي بره اهو على بيت الشربون من هنا اهو. اللي جوه على ده اهو، بره اهو. ده كده ما يوصلش لانه مش لامس الموبينة، لازم تدخل السلك يبقى لامس الموبينة من جوه. ادي ايه فرد. الفردة التانية هي اهو اهو. برضو رباط الشربون بالذات، لان الخامة اللي نازلة غير خامة الأصلي. خامة النازلة بتبقى الفبر بتاعها كسر بسهولة جدا اهو. كده شوفوا الشربون التاني وصل ولا لا. هنوصله هنا بقى، احنا كده قفلنا الشربونين اهو. كده كده دايرة الكهرباء تمام، الشربون موصل كهرباء للموبينة والموبينة موصلة المخدات والدنيا حلوة خالص. طيب نختبر المفتاح. احنا قلنا نجيبها من بره من جوه لبره كده تمام. طيب هنسجره على المفتاح، المفتاح مسجر اهو. هبصوا اهو كده، تك على المفتاح كده وتسجره اهو كده مسجر، يعني ما كده موصل على طول. بص اهو توصل الاتنين اللي تحت اللي داخلين على السلك موصلين برضه عشان تشوفهم اهو. الاتنين اللي على السلك اهو. نيجوا بقى للكابل اللي هو بتاع الايه الصاروخ، نشوفه برضه تأكدوا هل فيه حاجة فاصلة ولا تمام. هنوصله هنا كده. كده الدايرة بتاعتنا كاملة كلها مظبوطة كهرباء. طبعا في بلاستيكات متكسرة في اليد والكلام ده هنغيروه، دي مفيش مشاكل فيه. وكده في بقى حاجة هقولها حاجات بسيطة بس تبقى مهمة، يعني مثلا السلك ده مشدود ومتعري ممكن يعمل قبلة من ايه
معلش اللي رابط القفيز بتاع الزنق بتاع الكابل ربطه على السكين، هو المفروض يتركب هنا على الكابل نفسه، عشان لو حد شد او الصاروخ وقع او بتاع ما يشدوش من المفتاح يفصله. دلوقتي احنا هنشيله وننضفه الكلام ده ايه، ونغيره اليد المكسوره دي اهو كده بالراحه كده. المسمارين دول هسبكهم كده اهو كده اهو كده. انت حليت التاني اهو. نرجع السلكه من هنا، هتفك الطرفين دول اهو. الطرف التاني اهو كده اهو. لازم الكلام ده كله مالكش لازمه اهو، حتى يبقى سلكك نضيف اهو. في قلب حته اهو. ما تستخسرش في اي حاجه حتى لو كانت بسيطه، لان ديت ممكن تعمل لك مشاكل قدام. ادي اهوت سلك برموه تك عليه اهو، تريته مكانه. السلك تأكد ان هو بات تظبطه تقرص، عشان المسمار لو مهوى هنا هيعمل لك شرز ويعمل لك مشاكل. تاني اهو فرد الطرف التاني تبرمه كده. نزله التانية دي من قدام عشان يسخن يملى العين، عشان المسمار يضغط عليه لما يخش في العين بتاعته كده، المسمار يضغط عليه ويبقى رفيع. ممكن تربط المسمار للآخر والسلك برضه يشد ليه. طبعا انا جبت يد غير اليد البايظة اهيت، هادي اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي اليد اهي، ركب اليد بص بقى اهو. السلك يبقى هنا حتة كده، لازم الكابل يبقى تحت الغطا ده او الغطا اهو. اهم حاجه وانت بتركب اليد السلوك دي لها فتحات منايم اهي، شايفينها اهي. ما حدش يركب السلك ويسيبه كده، الغطا التاني يقفل عليه يقطعه يعمل لك مشكله. ليه منايم اهوت بقيته فيها بالراحه كده، تلاقي اليد معاك بتركب سهله والدنيا سلسه كلها والدنيا تمام. او كده المفتاح ثابت مكانك، في ما بيدورش في حاجه. اليد القديمه فين اهي، ظهر الغطا ده بيركب كده بقى. اولا ده بيبقى فيه سوستة عشان بيعمل مصوبر، في فتحات هنا اهي، الفتحة ديت هو بيخش فيها كده يعمل مصوبر، يعني كده اليد ما تلفش معاك، ففي سوستة كده. السوستة دي ضايعة، وديت تعمل مشكلة لأنك أنت ممكن تلف اليد مرة واثنين وثلاثة تقطع السلوك اللي جوه وأنت مش شايف هل أنت بترجع باليد ولا بتلفها تاني. فأنا يستحسن لو ما فيش السوستة دي أو مش لاقيينها أو مش موجودة، هتعملوها حاجة بسيطة جدا، اللي هي تركب اليد الأول التانية أهي. طيب مفيش مسوبر، نعمله ايه بقى عشان نثبتوا اليد ديت؟ هو اكتر يعني هي عاملينها ان يعني محدش تقريبا محدش بيستعملها انه يلف اليد والكلام ده، يعني غير في المزارع ماهيش يعني ضروريه او. هنيجي نعمله ايه بقى هنا عشان تحريك اليد؟ مسمار بورما رفيع خالص كده اهو، تاخد في اي جنب هنا اهو.
كده تشد تمام، مفيهاش اي حركه خالص. كده احنا لقينا مفتاح الايه اللي وراه. ادي واحد هنا اهو، تربطه اهو ماشي. كده بقى نجربه ايه الصاروخ بتاعنا، نشوفوه عمل ايه. ادي سلك السيريا. طبعا السلك السيريا ده اللي مش متعود على الكهرباء او ما يخاف من الكهرباء وهو بيوصل دول يفصله، اللي ما بيخافش خلاص يعني هو عامة ما بيكهربش غير لما تمسك الاتنين مع بعض، يعني طرف واحد ما يكهربش اهو، الطرف التاني اهو. لما تمسك الاتنين انت بتكمل الدايرة شحنة الكهرباء تعدي من جسمك. ادي سلك الصاروخ، جربوا عليه. ادي واحد اهو ماشي، والتاني اهو. طبعا الصاروخ مقفول اهو. افتح الصاروخ اهو. كده في حاجة فصل، كده في حاجة فصل، وصل السلكين يجوا ببعض، وصل رغم ان احنا موصلين السيريا تمام والدنيا كلها شغالة. بص كده في حاجة بتعلق، هتلاقي شربون مش ايه مش مطبع او بيعلق. احنا عن كده ايه شك باليقين. ادي بنشيله كده وتوصل كهرباء. لوحة لوحة السيريا انا مركب فيها امبير عشان اعرف انا شغلي صح، او الصاروخ ده هيعيش على الوضع ده ولا في مشكلة او في كلام. ومش مهم ان الصاروخ يدور، المهم انه يكون انت مدوره صح. كده احنا دايرة الكهرباء ظبطناها، بس لسه الصاروخ صوته عالي. ده الصاروخ ده جزء كهربي وجزء ميكانيكا. فدلوقتي احنا خلصنا من شغل الكهرباء. هنبص بقى طبعا للرزعة سامعين كده التروس راحت في داهية حتى الجلبة بتاعت العمود راحت في داهية والبلية. فاحنا هنفكه ونشوفه الدنيا فيها ايه.